هلا هلا بام البيت، هلا بام الخبزة. ها بشري اكو؟ لا شو ساكته؟ ولو ان قليلات بس نعمه. باكر شوي من الصبح حتى الفلوس تتداور عندنا. بويه ضام علي شيء انت؟ خير ابوي، ايش ضام عليك انا؟ زين ابوي، انا بحياتي ما متدخل بينك وبين عمي. شنو السبب ما تحكي ويا عمي؟ 5 سنوات ما تحكي وياه، ممكن اعرف السبب شنو؟ انا كم مرة قلت لك لا تتدخل بيني وبين اخوي، احنا اخوان بيناتنا. ابوي انا ما متدخل، انا بس اريد اعرف السبب ليش ما تحكي ويا عمي. ما احكي وياه وبس، وسد الموضوع. ما عندي مشكلة انا ابوي، سد الموضوع اسد الموضوع. شنو السر اللي ضام علي؟ ولا تقول ما ضام عليك سر، لان عمي اجاني وقال لي ابوك ضام عليك سر. هذا عمك واحد كلاوتش وكذاب وما تعرفه انت. يعني ابوي انت ما ضام علي شيء؟ انت ابوي لو ابني حتى تحقق وياي. يلا قم. حج كراه، عندي سؤال شاغل بالي. قول ايش عندك؟ املاك حج كاظم معقولة كلها من هاي الخرده؟ ايش بيها هاي الخرده ما عجبتك؟ خير من الله. ما قلنا شيء الحمد لله، بس انا جاي احسب الدخل بيدي ما يكفي حتى للعمال. ويا نصيحة لوجه الله، لا تسال هذا السؤال بعد، اصبح بي وخاف عليك. من هذا السؤال راح تتاذى من وراه، كلك خبيزه واسكت. ولا يهمك، اكل واسكت. سيف سيف، يوم طلع الصبح. سيوفي سيوفي، لك علاء علاء. شكو ايش فيه؟ ولك تعال لي، هذا الفرخ بدون نفس. هذا ميت، خلينا نعوفه ونروح الان نبتلي. ولك صاحبنا شلون نعوفه؟ صاحبنا يا خرا قوم.